يا الله، السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وشلون احوالكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد. شوفوا هاي الدجاجة عابر علينا، هسه راح الزمها بالشجر مال الجيران. ادري يا معود، ادري، اصبر، ايش بيك؟ تعال، خبصنا ذيك وذيك. ما بيعانون كل قمت، يا الله خرب لنا. تي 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 تي. نصيدها ونرجع لكم بالشقة. راحت طفرت، جيتت منه هيجي منه، صارت هيج فد وقحة، حتى ما اقدر اركض، حتى ما بعدني ما راكض، وبشوف انه بق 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 بق، والله يا روحي. والحمر مالتنا ما وين راحت هاي. تعرف يومين ويوم ما ركضت صاحت كان اركض وراها هوني، وهي الخوفه خوفه مالته. شيد قببت الطيور مالتنا، يعني تقول طيورنا هي صاعدة على تينكو. يلا يعني يلا نقطع ونرجع لكم بعدين. رجعت لكم شباب، طبعا هاي رجعت الدجاجة، هاي هنا رجعت، شوفوها شوفوها جاي تاكل. راح اصيد هسه بالشقف، راح اصيد هسه بالشقف. هاي يلا صيد اليوم، يلا اكو واحد صيد هيجي، يلا اريد واحد هسه صيد هيجي وطيور صيد هيجي، يلا من هو؟ يلا اتحدى واحد ها جناي صايد دجاج، اكو واحد صايد مثله. يلا حبايبي تحياتنا غلط. يلا يلا وين لكيش واحد صايد دجاجه؟ يلا وين اتحدى جناي صايد دجاجه. طبعا هو البداية فلتت من جوا الشقف هنا صعدت كان اكفخها، بس شو اسمه هنا لا ما لحقت لها وين ركضت؟ بس وين راحت؟ ما رجعت لي. شفنا طارن والحجر هسه طايرة شنو الخرعة. بس عجب ما طارن من الدجاجة، ما ادري شنو نقابل كيلومتر تصعد يمها؟ ما ادري. والله عم صيد اليوم دجاجة، وينك واحد صيد دجاجة وين طير طيور. هذا صغير وياهن، هاي قصدي الشاء البصراوي ما اعرف الازرق ياهن طاير ما من عنده، بس طول ما امن بيها خاف يروح يتلفنا يعلن ويتلفنا من يعلن يمشن بالمطيار، خاف انه بيتلفنا. شوف هذا عزل هسه، عزل ببعده ليش؟ لان يريد يحط. شوفوا ان شاء الله هذا البصراوي يبقى. ايش كم بصراوي بصراوي جبيت، ايش كم بصراوي بصراوي راح. طبعا للعلم شباب هذا الابيض التار، طبعا هذا مو تار بصراوي بس مضرب بتار، يلوت يلوت ويلعب. هسه اشوف لكم اياه فد يوم. شو هذا؟ شاملي بزرق. والله راح يجي، راح يفتر. يلا تعال افتر. وجاي يحطن. ايه تمام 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 تمام. هسه مو تريد تحط تنزل؟ طيب يومك. شوف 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 اللي خلى الطيور كلها تحط. يلا انا ذني ما عليها شيء، بس المهم حطها هذا. يلا عين، يلا اقطع وارجع لكم بعدين. صيد اليوم لا تنسوا.